مرحبا بكم في موعد جديد من ماترنا شو la saison 3 على القناة الوطنية الأولى. مرحبا بالجمهور الحاضر معنا الليلة، ومرحبا كالعادة لطفي عباس notre organiste منورنا. شحوالك لطفي؟ كيف كيف تحية أكبر ليكم جمهورنا العزيز اللي اخترتوا تتابعونا عشية كل حد 6 على القناة الوطنية الأولى. اليوم كيف كيف جمهورنا محضرين لكم 6 مواهب على الكيف، في ال danse، في ال playback، في الغناء، ما كومش باش تندموا تبعوهم وصوتوا للمتباري اللي عجبكم باش تخليوه يوصل معنا لبعيد ويسافر معنا لل Playmobil Fun Park en Allemagne avec ses parents. كيف كيف راهو تصويتكم يخلي لكم الفرصة باش تكونوا des gagnants معنا وتربحوا des cadeaux high-tech chaque semaine. أما الناس اللي يشوفوا في رواحهم عندهم مواهب ومازالوا يحبوا يلتحقوا بينا البرنامج، مرحبا بكم. ال casting ديما متواصل، تبعثوا لنا des messages، des vidéos على ال page فيسبوك ماترنا شو. ماترنا شو برنامجكم، برنامج الصغار والكبار، متواصل معاكم la saison 3. كان تحب تشارك معنا وعمرك بين 4 و 14 سنة وعندك موهبة في الغناء ولا في ال danse وتحب تعيش cette expérience، ابعثونا sur notre page Facebook ماترنا شو. وعلاش ليه ما تكونش انت ال gagnant في ال finale وتربح مع امك وابوك voyage لل Playmobil Fun Park en Allemagne. قبل ما نبداو حلقة اليوم نمشيو نتعرفوا على les candidats نتاعنا مع يسرا المناعي درة في ال loge. نحوالك يسرا؟ عسلامة أسماء، مرحبا بيك، مرحبا بالجمهور اللي حاضر معاك، ومرحبا زادة بكافة المشاهدين اللي شاهدوا فينا. أنا كالعادة في ال loge بحذا les candidats نتاعنا قاعدين يحضروا في رواحهم، جو كبير، costume، maquillage. هات نشوفوا مع درة إيش عاملين. عسلامة درة. عسلامة يسرا، اسماء والسادة المشاهدين، هاك ترى صغيرات en forme يحبوا يجوا بحذاك للبلاتو يا اسماء يقدموا leurs prestations. عندنا برشا مواهب اليوم باش تخليكم حايرين كيفاش باش تكون باش تصوتوا. قبل ما نمشيو خلينا نتعرف عليهم. ومعنا M1 الما، M2 مولكا، M3 ضياء، M4 مرام، M5 صوفيا، و M6 غيث. ماترنا شو. برافو bravo et bon courage. هانا نستناو فيكم اليوم، ان شاء الله حظ موفق للستة candidats اللي معانا اليوم. Tout de suite نمشيو نشوفوا VTR de répétition ونرجعوا مع M1 المحفيظ. فاكر وانت ناسينا العيون، مالك القلب وروح الروح والله غالب. برافو ألما، صحيت. خفت برشا؟ اي شوية. حسيتك تربثت برشا. أول مرة أنت في بلاتو نتصورة؟ اي. وغنيت قبل في حفلات وهكا في آخر العام ولا؟ اي مرة في sixième. في sixième مرة برك، معناتها من المرة هذيك لليوم. اي. وشنو إحساسك توا quand tu as dépassé هكا وكملت والجمهور صافق عليك؟ فرحانة برشا. باهي. محلاك غنيت ألما. ال choix نتاع الغنية زاد غنية صعيبة، اخترت شكون اختارها لك؟ وحدي. وحدك. تحب ذكرى محمد انت؟ اي. C'est bien. وتحب شنو هي ال genre الموسيقى اخرى اللي تسمعها وتحفظها؟ نحفظ برشا الاغاني الطربيه كلاسيك معناتها في مخك، ما تسمعش توا؟ ليه نسمع برشا اغاني اما الاكثرية طربيه هكا. شكون تحب توا من المغنيين توا؟ نحب نانسي اكثر واحدة. نحب نانسي، d'accord. باهي، شنو تقرا ألما وكنت تحكي لنا شنو تحب تعمل كي تكبر؟ est-ce que تحب تقعد في الموسيقى ولا تحب تعمل حاجة اخرى؟ اي نحب نبقى في الموسيقى، نتمنى نحب نطلع فنانة معناها وكهو. باهي، مرحبا بك ألما. شكون جاي معاك اليوم؟ جاي معايا بابا وماما و mes cousines. مرحبا بك مدام، مرحبا بك سيد الوالد. أنستك ألما، كان تحكي لنا عليها شنيا؟ فرحانين بها نتصور برشا اليوم. والله فرحان بها، فرحان بها، قامت بالكدا فهمت، غنت مليح اليوم. قداش تعطيها note؟ نعطيها 8/10. هي طاحت شوية لا محالة، هي طاحت شوية. تسمع بيا ولا؟ سيب معاها. هي طاحت شوية. لا غنيت صحيح. لا طاحت هنا. لا طاحت. Mais juste هي حست شوية trac، هذا عادي جدا بالحق. برافو ليها وللصغار الكل، خاطر معناتها c'est pas évident باش يكونوا قدام جمهور، قدام des caméras في القناة الوطنية، donc حاجة صعيبة معناها. صعيبة اي. Donc تشجع فيها انت ظاهر انت والمدام؟ اي احنا كنا نغنيو هذيك، فهمت؟ Ah bon؟ Oui كنا نغنيو. سمعونا حويجه. العم يغني، انا نغني، خالها يغني، عمها اخر يغني. انت محترفين ولا؟ اي ملي هي صغيرة، ملي هي صغيرة نحطها بحذايا نبداو ندندو فهمت نغنيو. مالا غنيو لنا معاها توا حويجه، اختاروا لنا هكا حويجه تغنيوها. ايش تحب نغنيو؟ اللي تحب. باهي برا نغنيو، برا نعملوا حاجة بياتي الشحرور الخضراء، الشحرور الخضراء. ملاك يا ملاك انا روحي فداك، يا ريت انا معاك. ملاك يا ملاك، ملاك يا ملاك انا روحي فداك، يا ريت انا معاك. ملاك يا ملاك. ملاك ليك جبين هلال في سماك، ملاك ليك جبين ملاك وعليك نظرة عين، سبحان ربي عطاك. ملاك يا ملاك، ملاك يا ملاك. Bravo monsieur، يغني بالكدا سيد الوالد. مالا طالعه لباباتك. وحتى عموماتها زاد، حتى عموماتها زوز يغنيوا فهمت. مالا كهو ان شاء الله في حلقة اخرى يجيو يعملوا لنا show كامل ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا بكم. عايش. باش نغنيو مع بعضنا ألما؟ نغني مع بعضنا محلى ليالي شبيليا. OK. ليالي شبيليا وصوت الجيتار والوتر، محلى ليالي شبيليا وصوت الجيتار والوتر، أنا وحبيبتي الجميلة نشكي بهوانا للقمر. Merci. Bravo ألما. مرحبا بك. كان عجبتكم ألما تبعثوا SMS فيه MA على 85 805 باش تربحوا معنا زاد انتوما un cadeau high-tech. مرحبا ألما. Tout de suite نمشيو نشوفوا M2 مولكا دندنة. Damn, fresh that cheese and I up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that beat. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Hey. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. Hey. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, nah, nah. Take me back, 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 back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. برافو. نعم بوزينك، محلى زينك. منين باش نبدا انا اليوم؟ من الصباط ولا من الروبه ولا من الريش ولا من الشعر؟ ها اول حاجة نبداو بال look هكا ولا متفاهمين ولا إيه؟ نبداو نحكيو على ال look. شنو اللبسه المزيانه هذه؟ شكون اختارها؟ انا وماما. احكي لي انت ظاهره مكلمانيه وانا باش نستغلك اليوم. احكي لي ترى هاي كيفاش اخترتوها؟ انت شنو اخترت وماما شنو اختارت؟ خدينا من جوجل لبسات on les a mélangées ومن بعد عملنا look كامل بيهم. Magnifique. معناتها عملتوا concept كامل من اللبسه حسب الغنايه وكل شيء هكا ولا إيه؟ باهي. والزين والعين شنو هذا؟ ها؟ والسر شنو هذا؟ من عند ربي قل. من عند ربي. باهي عزيزتي، احكي لي توا على ال danse، كيفاش غرامك؟ من وقتاش تغرمت؟ شكون علمك؟ فين تقرا؟ تغرمت مليانة صغيرة، كل ديما نشطح قدام المراية، حتى في المكتب عنا كل ديما prof يجينا يعلمنا شوية، ونقرا في ال lycée كارتاج. باهي. وتحب برشا ال danse انت، شنو تحس كي تشطح؟ تعبر على شنو بالضبط؟ وقت اللي نشطح نحس روحي je me défoule، معناتها je pense plus à rien quand je suis par exemple fâchée ولا حاجة، نمشي نشطح j'oublie tout. تفرغ قلبك تقول انت فاش تطيح. Ben magnifique. تحب تولي danseuse من بعد ولا juste c'est هواية وكهو؟ نحب نولي danseuse. تحب تولي danseuse professionnelle. باهي. شنو تحب اخر؟ شنو مغرومه اخر؟ انا قالوا لي اللي انت مغرومه برشا حاجات à part ال fashion، ولا تحب les voyages وزاد البيانو. تقرا بيانو؟ قداش عندك تقرا بيانو؟ عندي 4 نقرا بيانو. Pianiste باهيه ولا كي كبار؟ لا باهيه. اما خير danseuse ولا pianiste؟ انا pour ma part ce que je sais mieux maîtriser c'est la danse. باهي. حليها الطفلة، ما حليها. باهي. شكون جاي معاك اليوم يا مزيانه؟ شكون جاي معاك اليوم؟ Ma mère, mon frère, ma tante et mon cousin. باهي، مرحبا بهم الكل. خلينا نقول لهم salut salut madame. Salut، شنو احوالك؟ يعيشك. يكمل عليك بالصبيه. ميرسي، يعطيكم الصحة على ال programme ويعطيكم الصحة على الجو الحلو هذا الكل، والبنات و l'équipe من نهار ال casting. يعطيكم الصحة. عايشك وانت زايدة، مرحبا بيك. انا نعرف اللي انت تشجع فيها برشا برشا هكا ولا؟ شنو اليوم، شنو هي احساسك هكا تشوف فيها؟ فرحانة بها على الاخر، j'ai les larmes عرفت aux yeux tellement فيها محلاها. تعمل beaucoup d'activités mais في ال danse لاقيه روحها، elle est très à l'aise. عملت لنا une très belle ambiance في الدار، dès que تسمع ال musique تولي شيخه وشتيح و donc je بالحق elle se défoule كيف ما قالت هي، معناها بالحق c'est très important. والله محليهم كي صغيراتنا كي يلقاو هكايا معناتها هواية اللي يفرغوا فيها الشحنة السلبية الكل. به وانت تغنيشي شوية مدام؟ اي صحيح نغني في club de chant، ما على قدي، ما عنديش صويت باهي اما على قدي. تحبش تغني لنا شوية مع اليوم ولا؟ Surtout اليوم مريضه ماذا بيا لا. باهي مدام، مرحبا بيك en tout cas. ميرسي. ومرحبا بك معنا. نحب نقول لكم كان عجبتكم تبعثوا SMS فيه M2 على 85 805. باش تشجعوها التحفونه هذه باش تقعد معنا اكثر وقت ممكن في البرنامج. وانتم زاد نذكركم على قد ما تصوتوا على قد ما تربحوا معنا cadeau high-tech chaque semaine. Merci beaucoup مولكا. Tout de suite باش نمشيو مع M3 ذي سويسي. بابي واقف قمرين، واحد من السما والتاني أغلى من العين بيفهم في الوما. على بابي واقف قمرين، واحد من السما والتاني أغلى من العين بيفهم بالوما. على بابي واقف قمرين. والتاني أغلى من العين بيفهم بالوما. على بابي واقف قمرين. برافو برافو ضياء، صحيت تربست ضياء شوية بيناتنا، مش شوفينا حد. اي شوية شوية برك normal. غنيت بالكدا ياما، محلاك محلاك، و surtout وقت اللي تتربث وتتجاوز هذاك الخوف هذاك هكا ولا تحس روحك قوية قويين. اي عايش باهي ذي، محلاك ومحلى صوتك، تغني صحيح بالكدا. Est-ce que تقرا موسيقى ولا هكاكا؟ نقرا موسيقى، نقرا instrument guitare و chorale، معناها تغني في ال chorale. Donc خاطر بالحق معناها ما شاء الله عليك. ومن وقتاش وانت تغني؟ 4 سنين. 4 سنين. شنو هي اول غنية غنيتها؟ نسيت. باهي، شنو مغروم برشا بالغناء ذي؟ ايه. علاش تحب تغني؟ كيك نرتاح كي نغني هكا بالسهولة هذه معناها. باهي، أعمق من هكا، علاش تحب تغني معناتها؟ À part انك ترتاح، شنو تحس وقت اللي تغني surtout قدام عباد هكايا وفي تلفزة نرتاح أكثر معناها كي نغني نحس بالراحة. تتفرهد معناها. باهي، شنو تحب اخر؟ في بالي انت تحب الماكلة برشا برشا والجاتوات بالحق. Sport والجاتوات مع بعضهم معناها تاكل جاتو تعمل sport، تاكل جاتو تعمل sport. لا نترينا مع بعضنا ناكل جاتو. باهي، وتعرف تطيب جاتو؟ شوية مش برشا. شوية مش برشا. باهي ذي، مرحبا بك معنا. شكون جاي معاك اليوم؟ امي وبابا. مرحبا مدام، مرحبا بهم الكل. عايشك. مرحبا مدام. كان تحكي لي على ضياء في الدار، à part الجاتوات و sport والغناء. الغناء اللي احنا غربناه بالغناء في الدار، ديما نغنيو وديما عاملين جو هو، واحنا كيك ديما نشجعوه. انت تغني ولا ابوه؟ انا احنا نجيب معايا صاحباتي واختي ونغنيو. لا à part الجو معناتها شكون في الدار عنده الموهبة ذي من قبل معناها؟ انا نحب نغني. انت مغرومه بالغناء، d'accord. Donc هو تغنيشي معاه شوية تحبش؟ اي نغني. مستعدة. شنو تحب تغني؟ نغنيو الغنية هذه على بابي. لا لا عاد اختار حاجة اخرى. ست الحبايب. باهي يلا ست الحبايب. هاي ابدا انت. ست الحبايب يا حبيبة، يا أغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكل كتيبة، يا ربي خليكي يا أمي، يا ربي خليكي يا أمي، يا ست الحبايب يا حبيبة، يا حبيبة وحبيبة. هكا عملنا بروفا plutôt غنايه entre mère et fils من غير حتى بروفا، c'est spontané. ربي يفضلهولك مدام. عايشك. ومرحبا بكم معنا، ربي ينجحوا ان شاء الله. ونشكر ماترنا على الفرصة هذه للصغيرات باش يشاركوا ويعطيكم الصحة. انتم زاده مشكورين على ثقتكم. عايشك عايشك. يلا ذي نغنيو مع بعضنا غنايتنا موعدنا ارضك يا بلدي. يلا. موعدنا أرضك يا بلدنا، مهما تغربنا وبعدنا. موعدنا أرضك يا بلدنا، مهما تغربنا وبعدنا، ومهما الأيام تقسى الأيام، مهما الأيام تقسى الأيام، على حبك احنا توعدنا، على حبك احنا توعدنا، حبك احنا توعدنا، على حبك احنا توعدنا. الله الله يا بلدنا. برافو. كان هذا ذي سويسي M3. كان عجبكم ذي سويسي M3 تبعثوا SMS فيه M3 وريهم على 85 805 باش تشجعوه يوصل معنا لبعيد في البرنامج وتربحوا زاده انتوما cadeau high-tech. Merci beaucoup ذي. نفكركم سادة المشاهدين اللي مغرومين تحبوا تكونوا معنا في بقية حلقات ماترنا شو، ابعثوا لنا des vidéos على ال page فيسبوك ماترنا شو. توا قبل ما نواصلوا نشوفوا ثلاثة متبارين الاخرانيين معانا في الحلقة، نمشيو نشوفوا un VTR de répétition ونرجعوا لكم. عايشيني في الدور، حيالي كل يوم نحيا ونموت، طال الحال ما بغاش عليا يفوت. أراي أراي بغيتي لك المال وقلتيلي صاي، وانا في عشقك بواحد مبطاي، تهتيني قلتي داير راي. اي واجي هي قلبي متوحشة في خاطري نلغلا، ضربة واحدة قطعوا اخبارك، شصرالي واش صرالها. اراي اراي ويرا يا كاع ما بانت ليش، هي راحت كيف بغيتوني نعيش، باه نساها قلبي ما خلاني شي واجي هي قلبي. عايشيني في الدور، حي عليا كل يوم نحيا ونموت، طال الحال ما بغاش عليا يفوت. أراي أراي بغيتي لك المال وقلتي لي صعيب، وانا في عشقك بواحد بطايب، فهمتيني قلتي داير رايي، اي وعجي هاي قلبي. برافو مرام، مرام الجبالي، مرحبا بك يا لالا. مرحبا. مرام مغرومه بالاغنيه الجزائرية هكا وال style هذايا؟ ولا هكا juste الغنية هذيا تحبها؟ لا لا مغرومه. شنو تحفظ اخر وشنو هما المغنيين اللي تحبهم؟ فما غنية اخرين جزائريين، ونحب شوية تامر حسني. باهي، وتعزف instrument، احكي لي هكا على حياتك مع الموسيقى اللي تحبها، مع الغناء في الدار، شنو تعمل، كيفاش تغني في بيتك قدام المراية؟ انا مشاركة في كورال، عملنا قبل في الكورال كليب مع ارمستا، وغنينا مع بلطي، وعملنا publicité على كيك، publicité على كراسة. والمناسبة ذي نحب نشكر مسيو نبيل مقدم نتاع الكورال. شنو تعزف instrument؟ تعزف على آلة؟ شوية بيانو. شوية بيانو، وعلاش شوية؟ مش مغرومة بيه برشا. بالحق، شنو ال instrument الاخر اللي تحب تتعلمه؟ يلزمك من الاول تختار instrument مغرومة بيه راهو، خاطر vraiment يلزم برشا خدمة، donc يلزمك تحبوا ال instrument. Donc اختار ترى حاجة تحبها؟ Violon. Violon، باهي حضر روحك مالا يا مدام، شري لها violon يزينا من البيانو. نشوفوا شكون جاي معاك اليوم. ايه ماما، مامتي، اختي وبنت خالتي. مرحبا بيك مدام، مرحبا بيكم الكل. مرحبا يا عايش. كان تحكي لي على مرام أكثر. من سنة ثالثة تعمل كورال في المدرسة لحد الآن مع سي نبيل مقدم، نشكره بالمناسبة، وهي مغرومة برشا بالغناء، وقاعدة تعمل حفلات مع الكورال، كل مرة يمشيوا الولاية من الولايات يعملوا حفلات، وغنات معناتها déjà في كارتاج مع بلتي في حفلة، وهي مغرومة برشا بالموسيقى وتحب برشا الموسيقى. D'accord، وانت تشجع فيها ظاهرة مدام؟ بالطبيعة نشجع فيها، عايشك ميرسي. باهي ربي يفضلها لك. عايشك ميرسي. شنو باش نغنيو مع بعضنا؟ عالجرجار. عالجرجار، يلا. رجعنا للجو التونسي. وبرا ويجا ما ترد اخبار عالجرجار، برا ويجا ما ترد اخبار عالجرجار، ويا عالم الأسرار صبري لله، يا عالم الأسرار صبري لله، يا عالم الأسرار صبري لله، يا عالم الأسرار صبري لله، عيط نمثل في بشامك يا في بشامك، بحق الرمية فيك علك روما والعنجة، يا صفية احنا شفناك واحنا، يا صفية احنا شفناك واحنا صحنا، برا ويجا ما ترد اخبار عالجرجار، وبرا ويجا ما ترد اخبار عالجرجار. Merci beaucoup مرام، مرحبا بيك مرام. كان عجبتكم مرام الجبالي تبعثوا SMS في M4 على 85 805، ما تنساوش باش تشجعوا مرام وانتم زاده تربحوا معنا cadeau high-tech. Tout de suite نكملوا مع M5 صوفيا بن صالح. Golden ਝੁਮਕੇ, ਮੈਂ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ। ਤੂੰ ਲੈ ਆ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਗੋਲਡਨ ਝੁਮਕੇ, ਮੈਂ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ। ਤੂੰ ਲੈ ਆ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਗੋਲਡਨ ਝੁਮਕੇ, ਮੈਂ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ। ਮੰਨ ਜਾਵੇ ਤੂੰ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਾ ਦੇ, ਮੰਨ ਜਾਵੇ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਪਿਕਚਰ ਦਿਖਾ ਦੇ। ਰਿਕਵੈਸਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੀ ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੀ ਵਾਈਟ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਆਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੀ ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ। ਮੰਨ ਜਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਾ ਦੇ, ਮੰਨ ਜਾਵੇ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਪਿਕਚਰ ਦਿਖਾ ਦੇ। ਰਿਕਵੈਸਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੀ ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੀ ਵਾਈਟ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਆਈਆਂ ਵੇ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ, ਓ ਬੇਬੀ ਮੇਰੀ ਚਿੱਟੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਵੇ। You're my darling angel, baby. White Kalaya drives me crazy. Shiny icy, glitter, glitter, glittery. You're the light that makes me go hazy. You're my darling angel, baby. White Kalaya drives me crazy. Shiny icy, glitter, glitter, glittery. You're the light that makes me go hazy. Makes me go hazy. Makes me go ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਚੜਿਆ ਹੈ ਰੰਗ ਰੰਗ ਮੈਂ ਖਾਬਾਂ ਦੇ ਸੰਗ ਸੰਗ, ਅੱਜ ਉੜਦੀ ਫਿਰਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਉੜਦੀ ਫਿਰਾਂ। ਹੋ ਬਦਲੇ ਜਿੰਦੜੀ ਦੇ ਰੰਗ ਢੰਗ, ਮੇਰੀ ਨੀਂਦੇ ਵੀ ਤੰਗ ਤੰਗ, ਅੱਜ ਉੜਦੀ ਫਿਰਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਉੜਦੀ ਫਿਰਾਂ। ਮੰਨ ਜਾਵੇ ਗੁਲਾਬੀ ਚੁੰਨੀ ਪਵਾ ਦੇ, ਮੰਨ ਜਾਵੇ ਕਲਰਫੁਲ ਚੂੜੀ ਪਵਾ ਦੇ। ਰਿਕਵੈਸਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਵੇ। برافو صوفيا، برافو صوفيا. هاو ميكروك. خمسة وخميس عليك يا صوفيا، محلى زينك. صوفيا، شنو اللبسة المزيانة هذيا من الهند؟ ها؟ قش عليك هندوية في اللبسة، bon الشعر وفي العوينات حاجة أخرى. ها؟ صوفيا تحب برشا ال danse ها؟ اه. قداش تحب danse؟ برشا، بالنسبة لي الحاجة هذيك معناتها كي نعملها نفرح معناتها. Déjà انا الحقيقة شهاوني اليوم les candidates، شهاوني باش نولي danseuse حتى انا. تعلمني نشطح؟ Pourquoi pas. Pourquoi pas، تلقى لي وقت؟ ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك. باهي صوفيا، شنو تحب، شنو هما الهوايات الاخرين نتاعك؟ En fait j'adore المسرح، اللي هو معناتها نحب نمثل بالقدا و صوفيا جيتنا من صفاقس؟ اه. فقت بيك اي. ونحب نغني برشا. عايشك. تحب الغناء زاده؟ اي نغني. معناتها فنانة، تحب الفنون الكل. اه. باهي، وتحب القراية؟ اه مالا. مالا زاده. Juste تلقى وقت باش تتفرهد بال danse وكل شيء. Sinon تترينا danse صوفيا professionnelle ولا وحدك؟ Bon ترينيت قبل في ال centre نتاع ما، وبعد ça y est ما عادش نترينا، فهمت، كملت وحدي. فهمتك. باهي، باش نحكيو مع الوالدة ونتعرفوا عليها وعلى ال centre، وزاد تغني لنا شوية هي. شنو حوالك مدام؟ الحمد لله لاباس. تعرف شكون قال لي بنتك صوفيا؟ الحقيقة باش نفضحك صوفيا، في ال coulisses قالت لي امان راهي ماما صوتها ياسر مزيان، نحبها تغني. باهي تو نتشجع. Donc مرحبا بيك ساعة اول حاجة. عايشك. بارك الله على صوفيا. كيفاش قل لي كيفاش البنات في ال centre، كيفاش معاك وكيفاش خذاو منك الهوايات هذه الكل؟ انا على خاطر ممكن زاده اوكرانيه، معناها احنا نعطيو قيمة لفن، لغناء، لل danse، معناها انا تمنيت بناتي معناها يتعلموا من هما صغيرات، وبعديك خلينا centre. عملت مجهود باش صغيرات وبناتي زاده معناها يتعلموا كل شيء اللي لازم، معناها danse بالكدا وغناء ومسرح، عملوا كل شيء. مرحبا بيك مدام معانا، تحب تغني حاجة مع صوفيا؟ عايشك. مع صوفيا ما نعرفش ولا تعرف هي اغنية ولا، على خاطر روسية هي. انت شنو شتيت ماما تغني صوفيا؟ شنو شتيت ماما تغني انت؟ والله تغني الاكثرية روسي اوكراني هكا. تحب تغني لنا حاجة روسي؟ انتم تحبوا ولا؟ نحبوا مالا ليه؟ نبدل لكم جو. Bien sûr. يلا باهي نجرب شوية. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Bravo madame, merci beaucoup. Merci صوفيا. كان عجبتكم صوفيا et sa maman ابعثوا لنا SMS فيه M5 على 85 805. Tout de suite نمشيو لاخر candidat معنا اليوم M6 غيث بن عثمان. من كثر الدمعة اللي تقاتر ضاق الخاطر، من كثر الدمعة اللي تقاتر ضاق الخاطر، سنادك تفيش في لحم القل نتنايش، في هيك الوقت الكذب يعيش، واللي نافق وجع برضاك رضاك الخاطر. مظلومة هي دنيا ردوها فيك العين، والكذب ياسر والغدر ياسر، والكذب ياسر والغدر ياسر، يا دنيا شي عجيب. مظلومة هي دنيا واحنا اللي تغيرنا، واحنا اللي تغيرنا، نساتنا الايام علينا وتكبرنا، علينا وتكبرنا، عشقنا الذهب والمال في العشرة ما فكرنا، ومظلومة يا الدنيا. قداش فينا من البشر موجود، قداش سالت فوق الخدود دموع، قداش فينا من البشر موجوع، قداش سالت فوق الخدود دموع، وبالمال صرنا ركعين ركوع، والسيد خادم في سرايا الضيق، مظلومة مظلومة يا دنيا ردوها فيك العين، والكذب ياسر والغدر ياسر، والكذب ياسر والغدر ياسر، يا دنيا شي عجيب. والكذب ياسر والغدر ياسر، والكذب ياسر والغدر ياسر، يا دنيا شي عجيب. برافو عليك يا غيث. غيث قداش عمرك؟ 13 سنة. 13 سنة وظلمتك الدنيا؟ C'est déjà déjà ظلمتك الدنيا؟ لا في الميكرو جاوب. غنية كهو هذيا. وانتي علاش اخترت الغنية هذه بالذات؟ تفرجت فيها في اليوتيوب عجبتني. عجبتك؟ تحب اللون الشعبي ولا الغنية هذه كهو؟ نحب الشرقي زاد. تحب الشرقي زاد، اما بالحق مواتيك برشا برشا وتغني، يغني بروح معناتها غيث اكبر من عمره برشا، غيث عمره 13 سنة كهو، اما تغني مش جواجي. شنو هذا الكل؟ منين؟ عندك خبرة برشا في الحياة؟ كيفاش احكي لنا ترى؟ ملي صغير. عندك خبرة ملي صغير. فهمتك. باهي، شنو الحاجات الاخرين اللي تحفظهم تحب تغنيهم غيث في العادة؟ الغناء الشرقي. الغناء الشرقي. وعلاش تحب الغناء en général؟ من وقتاش حسيت لي انت تحب الغناء وتتفرهي كي تغني وذيك اكثر هواية عندك تحب تعملها في حياتك؟ ملي صغير. من يعني قداش؟ ملي عمري 9 سنين. 9 سنين، ما عندكش برشا معناتها. تحب تتعلم آلة ولا الغناء كهو؟ شنو تحب تعزف على شنو؟ على العود. على العود. باهي، شكون يشجع فيك في الدار؟ بابا. بوك؟ بوك يغني؟ بالحق؟ باهي، تعرفنا على بوك جاي هو اليوم. باهي وريه لي ترى. مرحبا مسيو. مرحبا مدام اسماء، مرحبا بكافة الحضور. عايشك، نورتنا. عايشك. انت كيفاش كنت تحكي لي كيفاش تشجع في غيث؟ غيث ملي صغير ما شاء الله مغروم بالغناء ومعناتها ويهبط من الانترنت تو ولا يهبط ويحفظ، حفاظ يحفظ بالكدا وعنده صوته تحسه صوته باهي تبارك الله. يعجبك صوته برشا معناها. ما شاء الله، وانا عندي السلاميه وكان معايا في السلاميه هو. اي ما شاء الله. Donc entouré بالكدا معاكم. معانا ماشي مليح، ماشي مليح. باهي، شنو تحب تراه؟ تحب تراه يكمل قرايته بالكدا ولا تحب يولي مغني كي يكبر مغني معروف؟ والله نقول لك بالنسبة للقرايه نتاعو معناتها مش اللي نجح بالكدا، هو معناتها في الوسط، متوسط متوسط متوسط. لا كي كنبطلوا كل شيء هكا ولا؟ متوسط يعني مش، اما في الفن مغروم، مغروم برشا. مغروم مغروم. En tout cas المهم يعمل الحاجة اللي يحبها وتفرحه، mais juste في القراية هكا ندزوا شوي ولا نقراو على رواحنا شوية. باهي غايب، شنو باش نغنيو مع بعضنا؟ Merci monsieur، مرحبا بيك. عاشك. قمرون. قمرون، يلا. قمرون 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 سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل، وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله، وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. قمرون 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 سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. صحيت يا غيث، merci beaucoup، محلاك غيث. غيث كان معنا اخر متسابق في حلقة اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. غيث هو M6. كان عجبكم تبعثوا SMS فيه M6 على 85 805 باش تشجعوه وتشجعوا بقية les candidats الكل باش تخليوهم يكونوا معنا des finalistes وتربحوا زاده معنا cadeau high-tech. Merci غيث. Bravo les candidats اللي كانوا معنا الكل، ما تنساوش تصوتوا لهم باش تخليوا ال candidat اللي عجبكم يكون معنا finaliste ان شاء الله ويربح ال cadeau نتاع ماتيرنا شو اللي هو ال voyage ال Playmobil Fun Park en Allemagne. Tout de suite نمشيو ونشوفوا VTR gagnant نتاع l'épisode اللي فاتت، نتعرفوا على الرابح ونرجعوا لكم. عسلامة ومرحبا بكم. احنا كالعادة في مقر التلفزة الوطنية، اكيد الكلكم تستناو شكون باش يربح معانا في الحلقة بتاع اليوم. كان تحبوا تعرفوا تبعونا. Dale duro a ese pilón y yo, que se acabe de. Oui تاتو، اهلا بيك، ça va؟ اسمعني، جاكم الفاكس من على عبد المنفذ ولا؟ شكون؟ M6. يوسف؟ اوه، دبرها يوسف، صح عليك. الو. الو، عسلامة. Oui، عسلامة. معاك يسرا المناعي من équipe ما تغنى شو. الف الف مبروك، والله يوسف ربح. لا والله، en fait انا j'attendais pas، الحق اللي فرحتوني على الاخر على الاخر. الف الف مبروك. خلينا توا، شوف، خلينا توا قول لي وين ونجيوك. توا وصلنا وين موجود يوسف، وقاعدة نستنى في امه باش تجي تقول لي وين هو بالضبط. يويو، مبروك يا يوسف، فرحان ولا ايه؟ فرحانة؟ في بالك اللي انت ابهرت الجمهور بادائك؟ ها؟ وكل فازيتك اللي عملتهم الكل، الناس كل هبلوا عليك، راك عسل عسل عسل. فرحان ولا ايه؟ ها؟ هاي تفضل مدام، تحللنا تقرانا، هاتيها الميكرو يوسف. هاي. Oh, félicitations Youssef. Vous avez décroché votre billet pour la demi-finale, équipe Materna. Oh. والله فرحانة برشا برشا، ما كنتش نستنى بصراحة، mais تبارك الله عليه أبهر الناس، يستحق مصلي على النبي عليه. كيف كنتوا تشوفوا الفرحة اللي عاشها يوسف الرياحي بترشحه لل demi-finale، والعائلة نتاعو الناس الكل هوني فرحانين فيه برشا. وزايدة من بين اللي صوتوا اليوسف الرياحي وربحوا معانا هي إيمان الورفلي من جندوبة، نقولوا لها ألف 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 مبروك. ونتقابلوا لحد الجاي في حلقة جديدة من ما تغنى. ألف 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 مبروك، مرحبا بكم les candidats نتاع حلقة اليوم. Voilà، هذم هما، نمشيو tout de suite VTR récap كيفاش غناو ونرجعوا لكم. الله غالب أنا أحبك، الله غالب. كان عجبتكم ألما تبعثوا SMS في M1 على 85 805. وانت فاكر وانت ناسي نور عيون مالك القلب وروح الروح، والله غالب. نحب نقول لكم كان عجبتكم تبعثوا SMS في M2 على 85 805. على بابي واقف قمرين واحد من السما. كان عجبكم ذي سويسي M3 تبعثوا SMS في M3. في الوما على بابي واقف قمرين واحد من السما، والتاني أغلى من العين بيفهم بالوما. وانت سببي عايشيني في الدور، حيالي كل يوم نحيا ونموت. كان عجبتكم مرام جبالي تبعثوا SMS في M4 على 85 805. بغيتي لك المال وقلتي لي صعيب، وانا في عشقك بواحد مبطعي، تهتيني قلتي داير رايي، ايوا جي هي قلبي. كان عجبتكم سوفيا ابعثوا لنا SMS في M5 على 85 805. مظلومة يا دنيا. كان عجبكم. غايب. تبعثوا SMS في M6 على 85 805 باش تشجعوه. نساتنا الايام علينا وتكبرنا، علينا وتكبرنا. باش تشجع المتباري اللي عجبك وتوصلوا للمرحلة الجاية، ابعث SMS فيه M ورقم المتباري على 85 805. تصويتك بال SMS ينجم يربحك un cadeau high-tech. ماتيرنا شو كل نهار أحد 6 متاع العشية. هكا فكرناكم في les prestations تاع les six candidats تاع حلقة اليوم، باش نزيدوا نذكروكم وتعاودوا تختاروا اكثر candidat عجبكم تصوتوا له باش يكون finaliste معانا ويمشي لل Playmobil Fun Park en Allemagne avec ses parents. تحبوا تمشي ولا ويني؟ الاي ويني دهشتوا؟ باهي انتم زادا نفكركم اللي بتصويتكم راكم ديما رابحين معانا وعندكم cadeau high-tech chaque semaine. ما بقى لي توا كان نشكر l'équipe الكل، نشكر ساعة الجمهور اللي حاضر معانا، لطفي عباس، l'équipe technique، staff الوطنية الأولى الكل، l'équipe prod، ماتيرنا، يسرا دردورة، les parents، merci beaucoup. Bonne soirée, à la prochaine.